السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طاهر زين من جلاسكو. إن شاء الله اليوم هذا اللي راح يكون الفيديو الثالث من other road users. طبعا مثل ما بتعرفوا بدأنا معكم بسلسلة شرح امتحان نظري تبع اللوريز تبع الشاحنات. هنبدأ بهالسؤال. How would you react to drivers who appear to be inexperienced? طبعا هذا السؤال شرحته بالفيديو اللي قبله، بس خلينا نبدأ فيه ونحن نتابع. كيف رح نتفاعل إذا كان نحن عنا الشوفير اللي أمامنا، السيارة اللي أمامنا مع الشوفير ما عنده خبرة، يعني ساوى غلط، شلون أنا لازم يكون أنا ردة فعله؟ Be patient and prepare for them to react more slowly. كون صبور وبجهز نفسي، انه جهز نفسي انه اخذ صدمات اكثر، يعني انه هو يتفاعل ببطء اكثر، يكون جاهز لهالشيء. What should you do if you're following a learner driver who stalls at a junction? عم بيقول لك ايش لازم تساوي، ايش ينبغي عليك تساوي اذا انت عم تلحق درايفر وستولز جاكشن. ستولز والله ما عارف، نسيت شو معناتها ستولز. نبحث عنها. ستول مماطلة، والله ما فهمت عليه. المهم ايش بنساوي اذا سوى هذا الشيء، اذا تماطل او تعطل او صار اي شيء او طفت السيارة معاه، يعني المهم نحن عم نسوق ورا خلف واحد عم بيتعلم جديد، ليرنر. ايش لازم يصير اذا اي ردة فعل كان عنده اياها، ايش لازم نحن يكون عنا ردة الفعل تبعنا؟ Be patient as you expect them to make mistakes. يكون صبور ولازم تتوقع منه انه يسوي اخطاء كمان زيادة. What should you do just before turning right from a main road into a side road? تمام، حلو. انت بشارع رئيسي هيك، ايش لازم تسوي اذا قبل ما تلف على اليمين؟ بدك تلف على اليمين، انت بمين رود بدك تلف على اليمين، يعني معناتها انه في شارع هنا والناس جايين، انت بقى بدك تطلع بظن على اليمين. Check for traffic passing on your right. تمام، انت مش على اليمين بدك تلف على اليمين. تمام، بدك طبعا بمين رود، بشارع رئيسي. ايش لازم تسوي؟ لازم تسوي تشيك، تنظر الى المراية اليمين، مشان انت بجوز مثلا ميتور جيب اسرع، بدي اسوي لك اوفرتيك. How should you overtake horse riders? كيف لازم تتجوز سائقين الاحصن؟ Drive slowly and leave plenty of room. تسوق ببطء وبهدى، واترك مسافة كتير كبيرة بينك وبينهم. Where in particular should you look out for motorcyclists? اقول لك وين بالذات لازم انت تطلع على موتور سايكلينج، على موتورسايكلست، على سواقين الدراجات النارية. At a road junction. At a road junction في التقاطعات. While driving at night you see a pedestrian ahead. What does it mean if they're wearing reflective clothing and carrying a red light? تمام، اقول لك انت عم بتسوق بالليل وشفت احد المشاة لابس لباس عاكس للضوء وشيل ضوء احمر. You're approaching an organized walk. You're approaching an organized walk. يعني انت وصلت على مسيرة منظمة. Which road users are more vulnerable at night in built-up areas? على أي نوع من المستخدمين الطرق هذول عرضة أكثر للخطر أو مضطهدين أكثر للخطر في الليل في مكان الأبنية أو منطقة سكنية. cyclists. سائقين الدراجات الهوائية.
You're about to overtake a motorcyclist when they look around over their right shoulder. What's the most likely reason for them doing this? أنت المهم شرحنا هذا السؤال من الحلقة اللي قبله، هو بس عم يعيد الأسئلة بطريقة أخرى. باختصار مفيد، أنت عم تساوي أوفر. أنت حاليا بدك تساوي أوفرتيك، بدك تساوي تجاوز لميتور، تمام؟ هني كمان عم يطلعوا الراوند، عم بيطلعوا شو على الطرف اليمين حاليا، هيك عم يسووا هيك وعم يطلعوا على اليمين، تمام؟ ايش السبب الرئيسي اللي عم يخليهم يسووا هيك؟ The rider intends to move to the right. الشوفير هذا اللي عم يسوق الموتور نيته انه ينتقل على الطرف اليمين، يعني مشان ما انت لا تتجاوزه، لانه راح ينتقل هو على الطرف الثاني. You're following a motorcyclist along a potholed road. How should you adjust your driving to take account of this situation? تمام، هذا السؤال كمان رجعنا شرحناه من قبل. انت عم تلحق ميتور، وهذا الميتور عم يسوق في منطقة يعني كلها الى حفريات في الارض، تمام؟ يعني الارض غير مستوية. انت شلون رح تتعامل مع هذا السائق الدراجي بهذا الحالة؟ Give them extra room. Give them extra room، يعني اعطيهم مساحة كبيرة واعطيهم مساحة اطول. ليش؟ لان هو بجد ينحنى هيك او ينحنى هيك بسبب يتغاضى الحفريات اللي بالارض. You're driving in a town. What should you do when you see this sign on a stationary bus ahead? تمام، انت عم بتسوق انت في التاون في المدينة، وايش لازم تساوي وقت تشوف وقت تشوف هذه اللوحة مركبة في أحد السيارات، أو حتى لو شفت اللوحة عادية، إيش لازم تساوي في منتصف المدينة؟ Drive past slowly. Drive past slowly يعني سوق حولها، يعني سوق من جانبها بهدوء وببطوء، لأن أنتوا أنت لازم تتوقع إنه في أطفال هناك، أطفال مدرسة بأي لحظة يطلعوا هيك يسووا لك أبير في وجهك، يطلعوا هيك بأي لحظة في وجهك، ويعني لا سمح الله يصير شيء، بقى لازم أنت تسوق بهدى. What should you do when you're following a scooter on a poor road surface? عامل لك عندي اشي ينبغي عنك اذا بتلحق هذا السكوتر، تمام؟ هذا الميتور وبور رود سيرفيس، يعني شايف هذا ليك الارض غير مستوي كلها معجرف، هذا يعد انه طريق غير صالح للسياقة، انه طريق ضعيف جدا. ايش لازم تسوي؟ المهم Stay well back and allow them room. عامل لك خليك انت بالخلف كثير، خليك يعني بالخلف كثير، واعطيهم مساحة اكبر له. ليش؟ مش سبب انه مثل ما نكون عم يكون في حفرة في الارض او شيء، هو بده يتغاضى الحفرة، يبعد هيك، يكون انت بعيد عنه، مشان اذا حتى لو زحط او شيء يكون هو بالسلام. You're driving on a dual carriageway. What type of vehicle must use a flashing amber beacon on this road? You're driving on a dual carriageway. What type of vehicle must use a flashing amber beacon on this road? تمام، انت عم تسوق على dual carriageway، يعني طريق الكاريجواي طبعا غير الموتروي، والله مش عارف شلون له بالعربي كاريجواي، مش الطريق السريع، طريق مثلا مفتوح عريض شوي لجول، يعني شارعين من رايحين وشارعين جايين، غير السنجل شارع رايح شارع راجع. لا عفوا، الجول كارجوي هو شارعين رايحين شارعين جايين، سنجل بس شارعين رايحين ما في شارعين جايين. المهم باختصار مفيد، على أي نوع من أنواع المركبات اللي هنا إذا كان عم يسوق على جوا الكارجوي لازم يكونوا يشغلوا فلاشينج أمبر بيكون. الضوء البيكون هو البرتقاني أو شيء، هذا بيساوي أمبر. الأمبر هو عفوا البرتقاني يساوي الأصفر، يعني يعطي وميض. أي نوع من أنواع المركبات لازم يشغلوه، هو موبيليتي سكوتر. موبيليتي سكوتر. السكوتر يعني اللي بيمشي ببطء، هذا اللي بيحطوا له موبيليتي سكوتر. A mobility scooter.
You're driving near a school in heavy traffic. What should you do when there are children walking close to the curb on your side of the road? أنت عم تسوق قريب من المدرسة بمنطقة بتعد من المنطقة يعني فيها عجقة كتير وسيارات كتير ازدحام كثير. ايش لازم تساوي عندما تشوف الأطفال ماشيين على مش على حافة الشارع، يعني ماشيين على الرصيف بس قريب من الحفة، تمام؟ ايش لازم تساوي؟ Drive slowly until you're clear of the area. عم لك انا سوق ببطء حتى انت تطلع من برا المنطقة. ليش؟ لان انتوا المراية الجانبية بتجي تضرب راس اي احد الطلاب. You're driving on a road with an uneven surface. What should you do if you're following a motorcyclist along this road? كمان هذا السؤال صار عدى علينا اكثر من 10 مرات. عم لك انت عم تسوق على شارع غير ممهد، شارع يعني معجرف، تمام؟ ايش ينبغي عليك تساوي او ايش لازم انه انت تساوي اذا عم تلحق ميتور بهذا الشارع؟ اكيد تترك مسافة كبيرة. Allow extra room in case the rider swerves to avoid potholes. عم لك انه اترك مسافة كبيرة او اترك مساحة كبيرة لان انتو ان كيس يعني لسبب او بجوز انه الشوفير الميتور يساوي سويرفز، يعني يتغاضى يعني او ينحنى، ينحنى to avoid بينحنى للتغاضى او ليتغاضى بوث هولز، هو المطبات او عفوا الحفريات الموجودة في الارض. You wish to turn left into a side road. What should you do if there's a cyclist in front as you approach the junction? تمام. عم بقول لك أنا. You wish to turn left into a side road. What should you do if there's a cyclist in front as you approach the junction? أنت بالشارع الرئيسي، اعتبر إن أنت بالشارع الرئيسي، تخيل، وبدك تلف على اليسار. أنت بعد تلف على اليسار، قبل ما تلف على اليسار عم بقول لك إنه في مسكليت هنا. What should you do if there is a cyclist front of you front as you approach the junction? أنت بدك تلف على اليسار، تمام؟ أنت بالشارع الرئيسي بدك تلف على اليسار. إيش بدك تسوي إذا كان في مسكليت قدامك وعم يسوق؟ إيش لازم تسوي؟ أكيد لازم توقف، تستنى المسكليت يقطع وأنت بعدين بتدخل على اليسار. Wait until the cyclist has passed the junction. مثل ما تكون استنى المسكليت يقطع المفرق وبعدين أنت تدخل بالمفرق. You're approaching a roundabout. You see a cyclist signal right. Why do they keep to the left? تمام. عبالك أنت وصلت، هذا صار 17,000 مرة، استغفر الله العظيم عندنا. أنت عم يا شباب هنا الأسئلة كتير متكررة، يعني الحلو بالموضوع بدك دراسة تقريبا بس شغلة 10 ساعات 15 ساعة في هالموضوع، والأخير إن شاء الله بتطلع يعني ناجح إن شاء الله، لأن الأسئلة كلها متكررة. بتلاقي كل سؤال بيتكرروا 10 مرات 15 مرة بس بطريقة مختلفة. You're approaching a roundabout. You see a cyclist signal right. Why do they keep to the left? عم لك أنت وصلت على دوار، على راوند أباوت، وشفت السائق مسكليت عم بيقول لك إنه أنا عم بيسوي لك سيجنال هيك على اليمين، أنا بدي ألف على اليمين، بس ليش هو قاعد على اليسار؟ ليش عم بيسوق على اليسار؟ It's a safer route for a cyclist. It's a safer route for the cyclist. يعني عم بيقول لك إنه هذا الشارع، إنه اليسار، إنه المسكليت يسوق على اليسار هو أأمن له من يسوق في منتصف الشارع أو على اليمين. A group of horse riders comes towards you. What should you do if the leading rider's horse becomes nervous of your presence? تمام. عم بيقول لك مجموعة من الأحصنة اللي عم بيسوقوا الأحصنة، تمام؟ مجموعة من راكبي الأحصنة جايين باتجاهك، والليدر الرئيس تبعهم هذا الماشي على راس الدام، حسيت فيه انه انت هو صار عنده نيرف، صار عنده قلق في هالموضوع، انه انت جاي سيارة جاي والأحصنة عشان ما يتلبخوا الأحصنة ويهزوا ويشببوا وهيك. ايش لازم انت تساوي بهالحالة؟ Brake gently to a stop until they've passed. Brake gently يعني حط فرين، وقف طبعا بلطافة، مو بقوة تطلع صوت وخلي الأحصنة ينزعجوا وهيك.
تسوي بريك جانتلي يعني بلطافة، تهدي وتكبس فرين بلطافة حتى توقف، وتضل واقف حتى يسووا هني باست يعني يعدوا، بس عدوا ومشوا انت بتتكل على الله. You're emerging from a side road into a queue of traffic. Which of these vehicles is especially hard to see? You're emerging from a side road into a queue of traffic. Which of these vehicles is especially hard to see? حلو. لا انت طالع من السايد رود وبدك تلف على يعني على المين رود بيسكلي، بس انه اشو في عندك كيو اوف ترافيك، في عندك يعني عجل السير. تمام. اي نوع من انواع المركبات هذول صعب انه تشوفهم. هو بيسكلي بايسيكل هو المسكليت، الدراجة الهوائية. Why are motorcyclists more at risk from other road users? عم لك ليش الموتورات انه هن بخطر اكثر من بقية الشوفيرين الاخرين، كان السيارة او كان غيرهم؟ They are easily overlooked. They are easily overlooked يعني هن بسهولة ما راح تشوفهم. يعني شو بقول لك مثلا بجوز تطلع هيك وما تشوفهم كلياتهم، تكون هن مثلا عدوا ورا سيارة مثلا، انت طلعت صحيح طلعت على اليمين بس هن صاروا ورا السيارة خلاص الرؤية راحت. في كان صورة حاطينها هنا في الكتاب ان شاء الله تطلع. ايه هنا شوفوا عشان هاي بدي افتحها كلها. تمام. like they are easily to overlook. يعني هلا انت مثلا واقف هنا حاليا، انت طلعت على اليمين، انت بدك تطلع تمام على اليمين صح؟ بدك تطلع هيك من هذا الشارع هيك وتجي وراها السيارة وتضل ساحب. تمام. وهاي السيارة تطلع هنا على اليسار. تمام. انت اذا شفت هذه السيارة تمام بدها تلف على اليسار، ما تروح تطلع انت فجأة. ليش؟ لان انت ما بتعرف شو وراها. ليك هلا هذا انت هلا هنا هذا نظرك هيك عم بتطلع، الموتور سايكل كلها على بعضه مرة شايفه صار متخبي وراء هذه السيارة. لهيك لازم تستنى هذه السيارة لتدخل لجوا بعد ما تدخل لجوا حتى هنا تشوف تتأكد انه ما في حدا تحسن تطلع انت. صوتكم فكرة كيف؟ هذا لهيك انه الموتور سايكل هو اخطر شيء في الشارع. They are easily overlooked. They are easily overlooked. What should you be on the lookout for before changing lanes in slow-moving queuing traffic? What should you be on the lookout for before changing lanes in slow-moving queuing traffic? What should you be on the lookout for before changing lanes in slow-moving queuing traffic? في شيء ما فهمته هنا، بس على كل حال اللي عم بقول لك السؤال هو اساسه بالمختصر المفيد انه انت ايش لازم عليك تطلع او على ايش لازم تساوي قبل ما تغير الشارع اللي انت فيه. مثلا انا ماشي في النص بدي اطلع على اليمين او بدي اطلع على اليسار مثلا اذا كنت على الموتور ايش لازم تطلع بالذات اذا كنا نحن بعجقه، نحن على الموتور واي وبعجق السير وماشيين السيارات ببطء جدا. قبل ما اطلع اليمين او اطلع اليسار ايش لازم اساوي؟ لازم اطلع filtering motorcyclists. على filtering motorcyclists. ايش معناتها كلمة filtering؟ يعني الموتور بعد يروح يطلع هيك بين السيارات، يمشي هيك بين السيارات ويقطع السيارات كلها، يطلع هيك بين مثلا سيارة هنا على اليمين وسيارة على اليسار وهو يطلع بالنص، يساوي filtering. هنا قبل ما تطلع انت تغير طريقة من شارع اليمين او على شارع اليسار لازم تتأكد انه ما في موتور عم بيطلع من هالجنب او من هالجنب. Which road users are especially at risk at a road junction? Again مرة ثانية عم بقول لك أي واحد من هذول الأربعة مستخدمين الشارع الطرق يعني بالذات هني بخطر عند الجكشن عند التقاطع هو الموتورسايكلينج. Motorcyclists. When are motorcyclists particularly vulnerable? عم لك وين الموتورسايكلست بالذات هو vulnerable، هو يعني ضعيف أو بخطر. In gusting winds. برياح عاصفة. بعد يجي رياح هيك تضرب الموتورسايكل بجزء قلبه. Which road users are more vulnerable at road junctions? أنا كمان مرة ثانية
اي نوع من انواع المستخدمين الشارع هني بالذات اني يعني ضعيفين او مضطهدين عند استخدام التقاطع، يعني بجوز ما حد يشوفهم يجي يضربون يدعسون او النساء. Cyclists. سايكلست، السائقين الدراجة الهوائية، هي سايكلست والميتور او الميتورات. طبعا هنا ما في ميتور، في سايكلست بنحط سايكلست، اذا ما في سايكلست في ميتور بنحط ميتور. You're driving on a single carriageway road. What should you do when you see horse riders ahead? هذا هو السنجل كارج واي، ليك طريق واحد شارع واحد. بقول لك انه انت عم تسوق على سنجل كارج واي، وايش لازم تساوي بعد تشوف هدول الهورس رايدرز الراكبين الاحصن. Check your mirrors and prepare to slow down. تأكد من المرايا حقك، طلع على المرايا تبعك وجهز نفسك لتمشي ببطء، يعني تهدي من روعك وتهدي السيارة. As you approach a pelican crossing, the lights change to green. What should you do if an elderly couple are halfway across? عم لك انه انت باختصار انت في البلكن كروسنج، البلكن كروسنج انه هو هذا اشارة المرور اللي عند التقاطعات. الضوء تغير الى اخضر، يعني صار الطريق لك لازم تمشي. ايش لازم نساوي اذا كان في ختيارين كابل، زلمه ومراه كبيرين بالعمر، صاروا في نص التقاطع، يعني لسه بعدهم عم بيمشوا ما وصلوا، ايش لازم نساوي؟ Wait patiently and give them time to finish crossing. عم لك هنا wait patiently، يعني خليك انت انتظر في انتظر بصبر، خليك عم تنتظر بصبر، تكون صبور، اعطيهم وقت كافي حتى هني يقطعوا الشارع براحتهم، يعني ما تلبكهم. What should you do when you're following a motorcyclist on an uneven road? ايش لازم تساوي اذا انت عم تلحق ميتور على طريق غير ممهد، يعني كله حفريات، هذا حكينا فيه 17 مرة. Allow extra room in case they swerve to avoid potholes. اعطيهم وقت كافي واعطيهم مساحة كبيرة، allow extra room، اعطيهم مساحة كبيرة لهم in case، يعني بجوز انه هن يساوي سويرف يميلوا ليتغاضوا الحفريات اللي موجودة في الأرض. Why do you have to be alert for motorcyclists in queues of traffic? ليش لازم تكون انه انت متيقظ او منتبه على الموتورسايكلينج، على سائقين دراجات النارية الموتورات في عجلة السير؟ ليش؟ They may be filtering between the lanes. they may be filtering between the lane، يعني مثل ما قلنا قبل شوي، بجوز هني يقطعوا بين السيارات، هيك يسوقوا بين السيارات، سووا فلترينج، هذا بسموه فلترينج بالانجليزي. What do yellow zigzag lines on the road outside a school mean? حلو، الزجزاج هو هذا هيك بيطلع هذا الخط اللاين، هيك هذا الزجزاج بيسموه هيك. عم ايش معناته هذا الكلام هنا؟ الكلام الاصفر هنا الموجود هنا سكول كيب كلير واللون زجزاج، هذا شو معناته قدام المدرسة؟ You mustn't wait or park on these lines. معناته هذا الشيء انه ما لازم تنتظر ولا تصف السيارة هنا على على هذا الخط. وهيك بيكون خلصنا هذه الفئة كلها، ولا تنسوا الاشتراك والمشاركة كمان لأصدقائكم يلي بيحبوا يكونوا لوري درايفنج مثلي إن شاء الله. وأهم شيء تدعوا لي إنه أنجح في الاختبار، لسه هلا ما سويت الاختبار حقي. هلا بيكون نحن حديث الآن خلصنا الأكسيدنت، الدوكيومنت، environmental issues وأذر رود يوزرز. إن شاء الله راح أبدأ معكم بكرة ذا درايفر، تمام؟ وبعدين نمشي هيك ونمشي هيك، ما بينا كتير لحتى vehicle weights and dimensions. إن شاء الله بكرة ذا درايفر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ما اشترك بالقناة اشترك مشان يوصلك كل جديد، مشان نخلص هدول الباقيين. هيك بيكون نحن خلصنا الثيوري تيست تبع النظري تبع الشاحنات. والسلام عليكم.